إله إلا الله. بس ليش تروح الصوب؟ أكيد صار فيها إنه أقول نص الشارع ليش؟ لا إله إلا الله. أيوة شوف الزحمة اللي هناك، الشارع فاضي. شوف الصوب هذا كله ماي، صوب اليمين لا اله الا الله. يا الله هو ترى يسار. لا اله الا الله. وين البلدية خالي؟ ما شاء الله لا اله الا الله. طبعا انا باخذ يمين. اي وديان في الشارع. ما شاء الله تبارك الرحمن. رصيد ماي 100. الكورد الحين. ابو ياباني ما عندي مشكلة. خديه وين بعد خديه بابا وين سار غلط انت